السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا باحوال طيبة يا ربي نتوما كتشاهدوا هذا la vidéo هذا. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الخميرات ديال الدار اللي كيجيو مفشفشين وكيجيو زوينين، ونبداو على بركة الله. كما كتشاهدوا عندي هنايا الخميره ديال الدار، الخميره المعجونه. راه كيجيو بالمعجونه احسن، كيجيو مفشفشين وكيجيو زوينين الاخوات. كما كتشاهدوا درت ليها هنايا مية دافيه، وغادي نزيد عليها معلقه كبيرة ديال السكر ولا المقارط. بالنسبة للمقارط راه ما ديريش وحده كامله، ديري غير نصها صافي، وغادي تخليهم حتى غادي يذوب هذاك السكر مع ديك الخميره. هذه هي اللي غادي نخمر بها المخامر، ونبداو على بركة الله. راه كتجيوهم مفشفشين هذا الخليط هذا، كيجيبهم مفشفشين احسن ما كديري الخميره وكتعجنيهم عاديين. ونبداو على بركة الله. غنضيف الملحة وعاد غادي نزيد هذا الخليط هذا. كما كتشاهدوا كيبقى يدير دوك البويقات ملي كيذوب داك السكر بحال اللي كتبدا تخمر صافي. من بعد ما كيذوب السكر وتنخوي هذا الخليط هذا صافي، وكنخلط عادي. راه ما غادي ندير لا بيض، ما غندير حتى شي حاجة، ما غندير زبدة، ما غندير والو. وهانتوما غادي تشاهدوا كيفاش غادي نيجيو مفشفشين. بسم الله. وغادي نعجنهم عادي. ويكونوا شوية مرخوفين، ما تعجنوهمش déjà من الاول قاصحين. دابا غادي ما نزيدش الماء، دابا غادي غير نجمع هذا الخليط لحقاش كما كيبان لكم راه خفيف. دابا نحاول نجمعو، نبقى معاه حتى يتجمع، واخا نزيد واحد شوية ديال الدقيق ما نخليهمش يجيو قاصحين باش تبقى ليا العجينة خفيفة. غير تبان لكم تجانس الطحين مع بعضياتو. صافي دابا راه زدت شوية ديال الدقيق باش نجمع به العجينة. ها نتوما وليني راها مرخوفه، من الاول تعجنوها مرخوفه صافي. دابا غادي نجمعها. باش كيجيو مفشفشين، ما كيجيوش مدقسين. هانتوما عاد تشوفوا اش كاين النهائي كيفاش كيجيو. دابا غادي نزيد واحد شوية قبيصه ديال الماء، ماشي بزاف. وغادي نولي نزيد ندلكها فيها. وحنزيد كذلك الماء. باش كتبدا تخفيف وهي كتدلك في نفس الوقت. دابا صافي كما كتشاهدوا ها نجمعها. دابا ما نزيدها لا ماء لا حتى شي حاجة. صافي البنات، دابا غادي نغطيها ونخليها تختمر، وغادي ندهن ليها وجهها بالزيت وندير لها ميكه، عاد ندير ليها المنديل. صافي ونخليها تخمر. من بعد ما تخمر نرجع معاكم البنات. من بعد ما اختمرات هانتوما كما كتشاهدوا خمرات ليا العجينة. دابا غادي نقرصها. غنجيب هنايا هاد الميدونه هادي درت فيها هاد المنيديل باش اللي قرصتها غادي نحطها تما كاينات. وهنايا درت السميده رقيقه، السميده الصفراء الرقيقة ديال الحرشه. صافي وغادي نحيد هاد الميكه. غادي ندهن يديا بالزيت غير باش ما تشتش فيا العجينة، وغادي ندير هنايا السميده وغادي نقرصهم صغيورين كما كتشاهدوا. ها نتوما راها مرخوفه العجينة، وراه هادو هكا فاش كيصدقوا هادو اللي تيكونوا هكا مرخوفين. غادي نجمعها بحال هكا، نديرهم غير صغيورين انا على هاد الشكل. هانتوما غادي نحطها هنا، نكمل بنفس الطريقة. نتوما يا راه الحجم اللي بغيتو، القياس اللي بغيتو غادي نديروه. عم تبان لكم العجينة بقات كتشد لكم في يديكم، دهنوا صبعتيكم بالزيت وغادي نمشي على هذا الحجم هذا. البنات من بعد ما خمرات كما كتشاهدوا دابا غادي نبدا نخبزها. ها نتوما كما كتشاهدوا راه كتبان لكم كاملة. دابا غادي نبدا نخبزها. غادي نقلبها من هنا. راه كيجيو مفشفشين، غير سالا ليا الفلاش. هنايا كنديرو الزبدة والزيت. وهنايا البنات كما كتشاهدوا كنسالى ليا الفلاش، داكشي علاش هنايا كنت كنقلبهم وكنحمرهم مع الجنيبات. انا غنوريكم شكل كيجيو محمرين. هنايا ما باينينش مزيان، راه جاو فنين البنات. وكما بغيتو ديريهم بحال هاد الشكل هذاك اللي كيدير عليهم الزيت، اللي كيدير عليهم العسل. وان شاء الله تلقاو هاد الفيديو في احسن الاحوال يا سيدي ربي.